السلام عليكم، bonjour، bonsoir. Donc رضوان معكم. Donc بغينا راني نشوف واحد l'émission هنايا تاع يجيبو كاع les partis politiques، les présidents ولا les secrétaires généraux en même temps. دائما هذاك ال journaliste، lorsqu'il il demande quel est votre programme، كل واحد واش يجبد، واحد ما يجبد من ما عندهمش programme، donc ما على بالوش les bases وين يهدر، يرمي برك هكذا. Donc على هذا normalement الان مع السلامه هذوك الناس. النقد خلاص، النقد الكثير هذا ولا تهدر على الناس، خلاص، هذوك ما ينفع ni الوطن وما ينفعنا حنايا. رانا النميمه، رانا نهضروا على الغاشي. Il vaut mieux خليهم tranquilles، هما يديروا واش يديروا وحنا نديروا على المقدره تاعنا، وبعد c'est au temps de juger، لان après les élections présidentielles، je pense que نوليو لنفس السبات، لان 2012 c'est la même chose. Avant les élections كانوا يديروا des vidéos et tout، mais après les élections ماتوا direct. Donc c'est la même chose après les élections présidentielles. Donc عندي اوراق هنايا، j'aimerais bien الناس الان نتفقوا على حاجه خويا، كل واحد يدير une vidéo ويكتب مثلا un titre sur le programme، مثلا يقول لك voilà mon idée ولا un titre unique، باش انا كي نشوف la vidéo هذاك نشوف ال titre هذاك، مثلا voici mon opinion، ولا يقول لك c'est ça ma proposition، ولا يكتب direct proposition Algérie، proposition. نتفقوا على اسم، وانا كاين في ناس واحد اخرين، وماذا بيا واحد اللي عنده des gens هكذا et tout يبعث لي des messages هكذا ولا يديروا اتصال باش نجمعوا هذوك les propositions. بغيت الان نكتب هذا كاع les propositions تاع les Algériens ونشوفوا est-ce que vraiment نوصلوا الى حل. وانا نكتبهم كاع هكذا، نديرهم في واحد ال website، ومن بعد نديماريو، واحد يجيبني هادي، واحد يجيبني هادي، donc نديماريو. Donc انا مثلا نفتح هذا المجال، مثلا الاقتصاد، باش نوريو للناس هادو تاع الاحزاب باللي ما عندهمش aucun programme. هي ما في مشاكل كثيره، mais كي تكون le problème majeur، من بعد كاين d'autres problèmes يكونوا اكبر. Donc حنايا نروحو on va citer tous les problèmes، not les problèmes، on va citer les créneaux، وكيفاه نديرو في وين نهضروا، les rubriques هذوك وين نهضروا، ومن بعد on va étaler la discussion. ومن بعد كل واحد كي يعطيني، مثلا نسيت حاجه هنايا نكتبها، ونديروا les propositions وشكون قالها، نقولوا les propositions شكون قالها. Donc من اليوم فصاعدا je vais créer un PDF هنايا ولا Word، ولا نكتب، مثلا نتصل مع خويا الجيريا، سميتو الجيريا 3D ولا Algérien libre ولا même الجيريا غوف، الا كاين vraiment عندهم des propositions، نكتب شكون قال لي، نكتب la proposition هذيك، en même temps الحل كيفاه. مثلا dans ال problème هذا تاع الصيد البحري، اعطيني انت كيفاه تشوف كيفاه نجيريوه. OK، كاين الناس même si n'est pas dans le domaine، mais يعطيك كيفاه، يعطيك الحل نطبقوه. و s'il vous plaît ما تهضروش كاع على ال gouvernement، على بوتفليقه ولا الريجيم ولا ال changement radical، هادي c'est dans l'histoire. واش بغينا؟ اعطيني ال problème واعطيني الحل. Comment vous voyez la solution؟ الاقتصاد مثلا، الجزائر كانت تصدر القمح، OK، comment résoudre ال problème هذا تاع القمح pour l'autosatisfaction، باه حنايا يكون عندنا الاكتفاء الذاتي، ما نجيبوش بزاف القمح؟ لان علاه؟ La société تاعنا elle consomme beaucoup de pain، beaucoup de produits هذا donc تاع القمح. Donc لازم نغيروا شوية هذيك d'abord الثقافه، لان كي تكون الاكتفاء الذاتي ما تقدرش انت، الناس راهي تاكل 10 خبزات ولا 20 خبزه في النهار. Donc لازم نغيروا الثقافة لان الناس ما لقاتش واش تاكل. Donc كيف تغير الثقافه؟ ماشي pour booster هذيك المنتوج، même si avec le peu qu'on a في القمح، mais tu vas créer d'autres sources وين الانسان ياكل الخضره، ياكل الفاكهه، ياكل اللحوم، الحمضيات et tout. Donc ça va régler un problème au niveau nutrition، الماكله، و même temps يقلص من هذيك التبعية تاع القمح. Même l'Algérie مثلا ما تقدرش راهي t'importer مثلا 10 تاع les بابور مثلا في النهار، mais avec le système هذا وين مثلا نقدروا ن produire deux bateaux مثلا، les huit bateaux هذوك اللي نقصو، tu vas يقولوا لها substitute، يعني تعوض هذاك الفراغ avec d'autres aliments الانسان يقدر ياكلها. Donc من القمح نروحوا للخضره. L'Algérie عندنا les terrains et tout، comment exploiter هذو les terrains؟ عطينا un exemple وين مثلا تمار، l'expérience تاع تمر في ال sud، l'expérience تاع طماطم في ال sud، comment booster l'agriculture au niveau تاع المنازل هادو تاع في الدشور. ان كاين ناس يدير طوماطاش ولا يدير البطاطا ليه ياكلها ليه. Donc l'autosatisfaction familiale هذيك donc مليحه. Donc on va essayer d'étaler وين الناس soit ال produit هذا، soit l'État va investir في هذا ال domaine، بطاطا، الخضر en général. En même temps les dattes، وين l'Algérie exporte les dattes mais غاليين في البلاد، والحمضيات. L'Algérie، excuse me، à un certain moment كانت تصدر هذيك الحمضيات. درك رانا نجيبو حمضيات من المغرب، من la France. كي كنا حنا نبعثوا la France، الان نجيبو des produits من l'étranger. هذه فيما يخص الاقتصاد، والاقتصاد مجاله واسع، لان علاه؟ كاين الصيد البحري مثلا، ال poisson غالي في البلاد، au même temps ال poisson يموت في البحر. Donc y a un problème، quelque chose ne colle pas ici. علاه؟ السردين كاين، و même temps السردين غالي في البلاد. Donc y a l'expérience هادوك تاع l'élevage au niveau تاع ال sud، لان علاه؟ Déjà في le nord راهو غالي السردين، انت تديه لل sud يكون اغلى. Donc l'élevage هذاك اللي راهم يديرو في ال sud، c'est une expérience تنجح، au même temps يكون السردين هذاك proche وين يديستريبيوه في ال sud يكون رخيص، يعني ال même prix que le niveau national. ومن بعد هذه قلنا الاقتصاد، القمح، الخضر، التمور، الحمضيات et tout، البطاطا en général et tout. الصيد البحري هاي هضرنا. Donc y a d'autres produits marins وين الصيد البحري، donc c'est pas seulement la sardine، كاين d'autres produits. Donc الى يكون la production تاعهم، الصيد تاعهم، la pêche تاعهم كثيره، الناس ياكلوهم، يولي كيما نقولوا ندخلوها un autre aliment وين تقلص من الماكلة تاع الخبز او الخبز الخبز الخبز. Donc في مجال الاقتصاد، السياحه. Donc نهضر على السياحة لان هذا البرنامج طويل على السياحه، ونهضر على الصناعة التقليدية donc هذا، واللغات، donc اللغات الاجنبيه. Donc السياحه، الصناعة التقليديه، واللغات الاجنبيه، ثلاثة هادو متصلين. وكاين الرقم 4 هنايا كتبت الامن. الامن donc الا ما يكونش الامن ما تكونش السياحه، الا ما تكونش السياحة ما تكونش الصناعات التقليدية. donc هادو كاع متصلين. donc واللغة الاجنبية كتبت هنايا الرسمية والاجنبيه، donc نهضر على هذاك. donc انت كي يدخلوا لك les étrangers، donc لازم الناس تعرف تهضر l'anglais au moins، لان c'est le moment وين on va étaler l'enseignement تاع l'anglais. En même temps يكون l'interaction avec les touristes تكون مليحة. كي يكون touriste bien sûr قلنا بالامان، كي يكون امان donc les touristes viennent، donc تكون الصناعة التقليدية. donc on va booster هذيك الصناعة التقليدية وين نبيعوا ال produit هذاك تاع النظام هذاك تاع الصناعة التقليدية. كتبت هنا، مازال ما كتبش بزاف على التاريخ والثقافة، الجيش. donc بديت نكتب شوية عليه، الجيش و même temps تصليح المستشفيات، السياسة، قانون الأحزاب، قانون الجمعيات. و même temps un autre article هنايا الضمان الاجتماعي، تقاعد. donc ما راهمش بالترتيب، يعني مخلطه المجالات، mais كل وحده شوف انت واش المجال تاعك اللي بغيت كتبو واعطيني هذيك la proposition تاعك. الضمان الاجتماعي قلنا، الجمعيات قلنا، الجمعيات هذه الجامعات، الدراسة والتربية الوطنية هذه، وتقاعد. هنايا كتبت حاجة مليحة، النظام المصرفي وتغيير النقود، donc la billetterie. donc on va envisager un programme pour changer la monnaie تاعنا. donc la monnaie تاعنا l'Algérie، donc ما يكونش ال billet هذا تاع 2000 دينار وما يكونش ال billet تاع 1000 دينار. Donc, qu'est-ce qu'on va faire؟ On va essayer de réduire. Bien sûr, il y a des techniques économiques. C'est par rapport à ça. Ça va créer l'inflation et tout. Donc, on va en parler sur l'article هذاك. كيفاه النقود تقدر تقلصها، parce qu'il y a d'autres domaines اللي يدخلوا في وكاين ضغوطات عالميه، donc لازم نهضروا عليها. donc انا donc نحي هذاك ال billet تاع 2000 دينار، نحي هذاك ال billet تاع 1000 دينار، donc تبدا soit 500 ولا تروح 500، 200 ولا 100. En même temps الحاجة اللي مليحة كي قلت نغيروا la billetterie، donc هادي c'est primordial. La face تاع ال billet يكون رمز من رموز الدولة، و l'autre face، donc recto verso، l'autre face تاع ال billet لازم نديرو. شوفوا دوك نقول لكم هذا، الا نسيت شخصية لازم تقولوا لي، الا نسيت شخصية لازم تقولوا لي. donc كتبت le billet تاع 100 دينار يكون destiné للرؤساء، le billet تاع 50 دينار يكون destiné للشهداء، le billet تاع 20 دينار يكون destiné للتاريخ، والتاريخ c'est en général وين نديرو. donc نقول لكم هنا les types اللي j'ai envisagé، mais نتوما تقدروا تدخلوا des gens ولا كيما نقولوا نبداو نديرو كاع الناس اللي يكونوا في les billets تاع l'argent algérien. ما كاش ni الحيوانات، ما كاش ni حديقة الحيوانات، ما كاش الثور، ما كاش. donc الرؤساء، الشهداء، تاريخ، c'est les billets تاع 20 دينار. les billets تاع 10 دينار يكونوا المرأة، و les billets تاع 5 دينار رموز الدولة. donc recto verso. donc الرؤساء: بوضياف، زروال، بن بلة، بن جديد، بوتفليقة وبومدين لحد الآن. donc vous pouvez ajouter les gens اللي كانوا في. دقيقه.